صوت. بيك انت؟ كيف تحكي؟ كم بالله سالم. تعاركت يا وصفه ويا من؟ مودي. اذا هم زلم هل يجون. السلام عليكم. لا وعليكم السلام. خالي، احنا جاي ناخذ عطوه. اطلع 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 برا. قاعد هناك ما انساها لو هسه مو برا. هذه كانوا تصير زلمة مثلي. لا ابوي، ان شاء الله عمرك طويل. ابوي، اذا ما ضلنا احنا يومهم احنا مو زلم. عليكم. جاي جواني، اطلع برا. انا جاي اراضيكم ورجال ناخذ عطوه. عطوه، جيب السلاح. لا لا لا. لا لا لا. قلت لهم بس الفاتحة الله عندكم. بيوم ما تبني.